بتحبوا الرسم؟ هتحبوه. تحت شعار طلع الفنان اللي جواك هنتعلم الرسم كلنا. طالما وصلت الفيديو ده فده معناه انك ذاكرت فيديو الحروف المتحركة بسلام، لكن لو ما كنتش ذاكرته فتفضل روح ذاكره وتعالى كمل الفيديو ده، لاننا النهارده هنتكلم عن الحروف الساكنة اللي عددهم 33 حرف مع بعض الاضافات. الحروف الهندية لذيذة جدا، لكن ما تحاولش تاكل الفيل كله مرة واحدة. هو ما تحاولوش تاكلوا الفيل اصلا، بس يعني اللي انا اقصده ان قسموا الحروف وكل يوم احفظوا شويه. يلا بينا، ورقه وقلم واكتبي معايا يا ست الكل. خلاص ما تزعلش، وانت كمان اكتب معايا يا سيد الناس. مبدئيا كده قبل ما نبدا عايزه اقول لكم ان الموضوع سهل وبسيط جدا. مش معنى ان الحروف الساكنه بس 33 حرف يبقوا صعبين، وبالتالي ما تسمحش لحد انه يحسسك ان الحروف صعبه، لان دي مش حقيقه. وعموما بعد ما الشرح يخلص هيكون في تلخيص لكل ده في الاخر هيسهل كل حاجه، لكن المهم انك تشوف الشرح كله في الاول وبعدين تشوف التلخيص. يلا بينا بقى على اول حرف. اول حرف ك. هنكتبه ازاي؟ شبه الفيونكه كده، لذيذ جدا. ادي اهو ك. هنعمل كده دايره وبعدين خط وبعدين تطلع من الدايره دي شرطه كده، وده بيكتب في الاخر. انا مش عارفه كتبته كده ليه، بس هو بيبقى المفروض مستقيم يعني. اوكي طيب هنكتبه هنا فوق. ادي ك، وبالانجليزي هو للناس اللي عايزه انجليزي. اوكي تاني حرف هنعمل كده وبعدين نعمل دايره ونطلع منها شرطه، ونبقى عملنا كده برضو ك. يبقى ده ك وده ك، نفس الفكرة بس فيها هوا زيادة. يبقى اهو للناس اللي مش عارفة تنطقوا زي ما الأجانب بينطقوا حرف الخاء. ادي ك وده ك. على فكرة نفس الكلام بينطبق على معظم الحروف الهندية، ان حرف منهم بيبقى ليه نطق والحرف التاني بيبقى نفس النطق اللي فوقه بس فيه هوا زيادة. الحرف اللي بعد كده جا، وده هنرسمه بالشكل التالي اهو. تاني وشرطة جنبه كده جا جا. الحرف اللي بعده فيه هوا زيادة، يعني زيه بالظبط بس فيه هوا زيادة. بدل ما هو جا هيبقى جها. اوكي هيتكتب ازاي كده؟ او تاني جها مش جها، جها مش جها، علشان في ناس كتير بتتلخبط في الحرف ده وبتنطقوا جها مش جها. دول مش ناس، دول انا بس بيكرروني. طيب المهم هو بيتكتب اهو كده جها. الحرف اللي بعده نو، ده نون غنة. فاكرين حرف الاس؟ في شرطة من فوق وجنبه نقطة من هنا، بقى نو. في ناس بتنطقوا انجا، بس ما علينا من النطق، هو في كل الاحوال نون غنة يعني نطقه بتبقى نو، فاحنا خلينا في النقطة دي. ادي اهي نو. الحرف اللي بعد كده حرف تشا، ده بيتكتب شرطة اهي وبعدين طلع منها علامة كده بعده الشرطة دي كده تشا. ادي تشا. في ناس بتكتبه بالانجليزي كده بس هو مش موضوعنا، يعني زي ما قلت لكم قبل كده انه اكتب بالانجليزي بالطريقه اللي انت عايزها، هي في النهايه مش هتفرق، لكن الطريقه اللي بقول عليها دي معظم الناس هناك يعني بتستخدمها، وبرده هي مش اجباري اصلا. انا يعني لما بكتب الحروف الانجليزي ببقى بسهل عليكم بس. يبقى ده تشا. اللي بعده هنعمل شرطه كده وبعدين زي رقم 4 وطالع منها كده وبعدين الشرطه اللي فوق. طبعا الشرطه اللي فوق بتبقى مستقيمة بس انا مش عارفة مالي النهاردة. المهم دي تشاه برضو بس فيها هوا زيادة. اوكي فنكتبها تاني اهو
تشا. اوكي دي تشا دي تشا. نلاحظ حاجة مهمة في الحرف ده. الحرف ده بالكمبيوتر او مثلا بالكتاب، في الكتاب هتلاقيه مكتوب كده، بس اعرف ان دي طريقة كتابته. يعني ماشي موجود كده في الكمبيوتر او موجود كده في الكتاب، لكن دي طريقة كتابته اللي هي الناس بتكتبها عادي بخط الايد يعني. المهم الحرف اللي بعد كده جه، ونخلي بالنا الجه ده عشان ممكن نتلخبط منه مع التشا. جه كده، ادي حركة كده، وادي اهو الشرطة دي، وبعدين الشرطة دي، وهكذا. طيب في ناس ممكن تكتبه كأنه شبه حرف السين عشان ايه ما نتلخبطش يعني. تمام اهو تاني جا اهو جا. الحرفين دول كنت دايما ده وده كنت دايما بتلخبط فيهم في الاول، فخلوا بالكم عشان انتوا كمان ما تتلخبطوش. الحرف اللي بعد كده زي ما اتعودنا ان زي الجه بس فيه هوا زياده، بدل جه تبقى جها. فاكرين الحرف المتحرك ده هنروح مزودين له شرطه كده وكده، بقى جها، مش جها بقى جها، علشان برضو في ناس بتتلخبط في النطق بالطريقه دي. نيجي بقى للحرف اللي بعد كده، هنعمل زي حرف سي بس من الناحيه التانية، وهنطلع منه شرطه كده، وبعدين هنيجي بالشرطه دي بس. تمام ده يا اخره زي نون غنة كده. على فكره ان ايدي وجعتني من الكتابه، ايه رايكم ناخد بريك؟ بالنسبه لي انا هاخد بريك، بالنسبه لكم انتوا هتكملوا الفيديو عادي. اما ال5 حروف الجايين فدول بيتنطقوا من مكان واحد، ناخد بالنا من مكان واحد هيظهر لكم هنا دلوقتي علشان تحاولوا ترفعوا لسانكم وتنطقوا الحرف معايا. اول حرف فيهم تا اهو، بنيجي نعمل نص دايره وطالع منها شرطة، والشرطة اللي فوق بتبقى طريقة كتابته كده كا. اما الحرف اللي بعده هو بيكون نفس الحرف، ايوه بالظبط، لكن فيه هوا زيادة. بنعمله ازاي؟ برضو الشرطة دي وبعدين دايرة والشرطة اللي فوق اهو، ده بيبقى تا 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 تا. بعد كده هنيجي الحرف الض، هنيجي هنا اهو هنرسم شرطة وبعدين طالع منها حرف اس كده، بقى ده ض. اوكي بقى تا تا ض، هتبقى اللي بعدها ض. ض فيها هوا زيها بالظبط، تكتب كده، يبقى اهي تاني شرطة وبعدين حرف سي وطلع اخره دايرة كده اهو ض ض. اما الحرف الخامس بتاعهم فده بيكون في الكلمات السنسكريتية بس، ده معناه انه مش موجود كتير لكنه موجود طبعا. نشوفه بيكتب ازاي. نعمل كده وبعدين نعمل جنبها شرطة ونحط الشرطة اللي فوق. بيتنطق ازاي بقى؟ من نفس المكان، را را، بتطلع لا هي ر ولا هي نون، را. ملحوظة مهمة بقى، بعض الناس في الهند بينطقوا الحرف ده بالطريقة دي را، وبعضهم بينطقوا على انه نها عادية، على حسب الشخص عايش فين في الهند، وبالتالي ممكن تنطقوا بالطريقة اللي تريحك او على حسب سمعتوا منهم ازاي، مش مشكلة خالص. انا عن نفسي هنطقوا نه عادي جدا، المهم نبقى عارفينه. يا ريت نحفظهم بقى يا جماعة عشان نقولهم غلط كلنا مع بعض. ملحوظة بقى مهمة للناس اللي بتستغرب نطق الهنود في الانجليزي. الهنود لما بيجوا ينطقوا حرف التي او يكتبوا اي كلمة انجليزية فيها حرف تي او فيها حرف دي، بيكتبوها التي بيكتبوه بالحرف ده والدي بيكتبوه بالحرف ده، بس هو نطقه عندهم بيبقى مختلف شوية عن التي والدي اللي احنا عارفينهم، فبالتالي بيطلع بالشكل اللي انتوا مستغربينه ده. يعني مثلا كلمة زي تيتشر بتتقال تيتشر، فتحس ان هي
غريبة بالنسبة لك، او كلمة فيها حرف دي فتيجي مثلا تطلع ده كده، زي مثلا كان في فيلم الافلام حد كان بيقول او ماي جاد، فمش او ماي جاد، لا او ماي جاد بتطلعت كده. فاحنا لما نعرف الحروف الهندية هتلاقي نفسنا قدرنا نميز اصلا نطقهم في الانجليزي. يعني انا نفسي وانتوا كلكم، كل الناس بتتاثر بطريقه نطقهم في لغتهم. المهم ال5 حروف الجايين برضو بيتنطقوا من نفس المكان اللي هو ده، ودول بقى سهلين، يعني هيعتبروا نفس الحروف اللي فاتت بس سهلين اللي هم بتوعنا احنا بقى. زي مثلا ت، اول حرف فيهم اللي هو نعمل كده وبعدين الشرطه دي كده اهو تاني، بعد كده ايه، ايوه الصوت بتاعها اللي هو فيه هوا بيتكتب كده. احنا نحاول ان احنا واحنا بنحفظهم نرسمهم، يعني علشان مع التعود يبقى خطنا حلو. ادي اهي تاني. الحرف ده من فوق ما بيبقاش عليه خط، الخط بيبقى يا اما جنبه من هنا او من هنا. طيب ت ت ت ت من عند السنين كده نطقه. بعد كده حرف ده اهو نعمل شرطة وبعدين زي حرف السي وبعدين دايرة كده، ده تاني اهو. انا بكتبها كده عادي، يعني مش لازم تعمل الدايرة دي، بس هي دي حلوة مش مشكلة. المهم دي نطقها ده اهو، ادي ده بيتكتب اهو. طيب الحرف اللي بعده على طول لازم يكون فيه هوا اهو، ده ها، مش ده ها، لا ده، ادي ده ودي ده. وبرده الحرف ده مفهوش شرطة من فوقه، يا اما من هنا يا اما من هنا، انما فوقه مفهوش شرطة. وبعد كده اخر حرف في الحروف ال5 نا، نها عادية، دايرة يطلع منها خط وشرطة كده اهي نا. نكتبها تاني هنا ادي نا. الحروف الهندية حروف منظمة جدا، يعني لو خدنا بالنا من الحروف اللي فاتت هنلاحظ ان كل مجموعة حروف بتتنطق من نفس المكان بتكون موجودة ورا بعض. نفس الكلام ال5 حروف الجايين برضو بيتنطقوا من نفس المكان بشفايف مقفولة كده. اول حرف فيهم مش موجود في اللغة العربية وتعبنا كلنا معاه ومعقد كتير مننا، حرف تا. تا تا تا. تعالوا نشوف بيتكتب ازاي. اول حاجة هنعمل كده وبعدين هنعمل الشرطة دي وبس كده خلاص اهو. تاني هنكتبه هنا طا، وبالانجليزي اهو. علشان ننطق الحرف صح لازم ننطقه من غير اي هوا با كده. وعشان نعرف كمان احنا بننطقه صح ولا لا نجيب ورقة ونحطها قريب جدا من بقنا وننطق الحرف. الورقة لو اتحركت ده معناه ان احنا بننطق الحرف غلط، لانه طبعا كده طلع فيه هوا. لو الورقة ما اتحركتش يبقى برافو احنا كده نطقنا صح. الحرف التاني زي ما احنا عارفين ومتعودين نفس الصوت بالظبط بس فيه هوا. يلا نشوف بيتكتب ازاي. في الواقع هو هيكتب زيه برضو بالظبط، بس هيبقى نفس الكتابة يعني، بس هيبقى في دي الحصان كده في الاخر، يبقى ده تا وده ها ها ها. هنكتبه تاني هنا لا مش بها بها. الحرف اللي بعد كده بقى حرف الب العادي بتاعنا. يلا نشوف يتكتب ازاي. هنعمل دايرة او مش دايرة، يعني ممكن حرف سي ونعمل فيها شرطة مايلة من جوه وبعدين الشرطة دي كده با. نطقه العادي بقى با. طريقة كتابته
طيب الحرف اللي بعده على طول هيكون نفس الصوت لكن فيه هوا زيادة، وطبعا كتابته هتكون مختلفة. هنعمل دايرة كده وبعدين ننزل منها شرطة وبعدين نعمل دايرة تانية ونمشي كده وبعدين الشرطة بتاعتنا العادي وهكذا. ناخد بالنا من حاجة، الحرف ده مفيش فوقه خط، اما بيجي يتكتب في نص الكلمة بيبقى الخط من جنبه من هنا ومن هنا، لكن من فوقه لا. ناخد بالنا من النقطة دي. يبقى نكتبه تاني اهو. بيتنطق ازاي؟ بها با بها با بها. مفاجأة سارة بقى لكل اللي بيشوف الفيديو ده، الحروف اللي بعد كده خلاص ما فيهاش هوا زيادة، لا وكمان لسانك هياخد وضعه الطبيعي جوه بقك ويتنطق عادي جدا. طيب خلينا نشوف بقى الحرف الخامس بتاع الحروف دي اللي بيتنطق معاهم من نفس المكان، هو حرف ما. شرطة كده وبعدين دايرة وشرطة تانية والشرطة بتاعتنا اللي احنا متعودين عليها وهكذا. ما شبه ده شوية، بس ده بيجي الخط بيعدي من فوقه عادي وكمان ما فيهوش الدايرة اللي فوق دي. طيب ده ما، نكتبه هنا. اما الحرف اللي بعد كده فهو يا. هنيجي نرسم ازاي كده بعدين نرجع في كلامنا تاني ونطلع كده بس اهو. المفروض ان ده خط مستقيم بس اوكي يعني. المهم اهي يا، نكتبه تاني هنا. وبعد الحرف ده هنلاقي حرف انا برضو بحبه قوي، الحرف ده را. را هم عندهم بينطقوا الر زينا، حرف لذيذ جدا كمان اصلا يعني اهو كتابته سهله قوي. را خلاص ادي اهو را. بالانجليزي كمان جنبها. من الحروف اللذيذه جدا برضو بعده لا. هنعمل خط كده وهنيجي من التلت الاخير نعمل خط، نشد خط صغير تاني وبعدين نعمل شرطة كده كأنه شبه رقم 2 شوية. لا حرف لذيذ عشان كده هكتبه تاني. لا يبقى لا اهو. لا لا. بالمناسبة الكام حرف دول كانوا اول كام حرف حفظتهم، وانا ما كانش جاي في دماغي ان انا احفظهم هم الاول او ما احفظش بالترتيب او كده، لكن من سهولتهم لزقوا في دماغي بسرعة. الحرف اللي جاي بقى فا. نعمل دايرة كده ونحط الخط ده نشده عليها كده وبعدين الخط اللي هو من فوق. لو تلاحظوا ده نفس الكتابة بتاعت با بس مفيش الشرطة دي. طيب اهو تاني فا. ايوه هو بينطقوا فا بس بيكتبوا دبليو. وبالمناسبه دي عايزه اقول لكم حاجه لذيذه جدا، هو الهنود بيتلخبطوا في الحرف ده، يعني في بعضهم بينطقوا وا وبعضهم بينطقوا فا. هتلاقي مثلا ناس عايز يقول I will بينطقها I will، في ناس ممكن ينطقوا كلمة love على انها لو، على حسب المنطقة اللي هم منها. المهم بقى عايزة احكي لكم موقف بجد لانه الحرف ده ليه قصة كده معايا. في مرة كنت بملي اسم واحدة صاحبتي لحد من الهنود، فاسمها كان فيه حرف الفي، فقعدت بمليه الحروف عادي حرف حرف لانه اسمها اجنبي بالنسبة لهم، لغاية ما وصلنا عند حرف الفي فلقيته بيقول لي في فور فيكتوري اور في فور فار. قلت له ايه؟ راح قايل لي تاني في فور فيكتوري اور في فور فار. في فور فيكتوري اور في فور وور. واو، انا ساعتها كان بالنسبه لي دماغي دي فيها العاب ناريه اللي هو بتفرقع كده لوحدها. بجد كنت مبسوطه جدا ان انا لقيت المعنى المقابل او المصطلح المقابل لمعنى عندنا
بي فور بوك ولا بي فور بن، هما بيتلخبطوا بين الحرفين دول زي ما احنا بنتلخبط بين الحرفين التانيين، فعاملين لهم كلمتين كمان. فكنت مستمتعه جدا وفرحانه جدا بقى. سبت صاحبتي اصلا وسبت الموقف كله وقعدت افكر في الموضوع ده، فكان لذيذ جدا. كنت حاسه ان انا لقيت كنز ساعتها. المهم خلينا في موضوعنا ونكمل الحرف اللي بعده. الحرف اللي بعد كده ش. طيب هنكتبه ازاي؟ يبقى في دايره كده وكده اهو، وبعدين هننزل كده وهنعمل كده. برضو الحرف ده ما بيعديش الشرطة دي او الخط ده من فوقه، ناخد بالنا يا اما من هنا يا اما من هنا. هنكتبه تاني هنا اهو، من هنا في دايرة اهو، دايرة شا. الحرف اللي بعده بقى يا ترى هيكون ايه؟ الحرف اللي بعده شه برضو عادي، بس الشه التانية اللي احنا هنكتبها دلوقتي دي سنسكريتية بقى، يعني بتبقى موجودة في الكلمات السنسكريتية بس بتتكتب كده. لو تاخدوا بالكم شايفين الحرف اللي بعده هو نفسه بس في شرطة بقت شه. نكتبها تاني. الحرف اللي بعده بقى س، هنعمل ر وبعدين هنطلع منها خط هنا كده وهنا كده والخط ده بس بقت س. نكتبها تاني. س. اخر حرف بقى في الحروف الهندية خالص، اخر حرف في ال33 حرف اللي اتكلمنا عنهم هو حرف ه. شبه السماعة الطبية شوية. بنرسمه ازاي؟ خط كده وبعدين كده وبعدين كده اهو. نرسمه تاني. ها. بس كده الحروف نفسها خلصت. فاضل 4 حروف كمان، كل حرف منهم عبارة عن حرفين مدمجين في بعض كونوا حرف تالت خالص. وطلبة كتير على فكرة مش عارفين ايه الحرفين اللي بيكونوا ال4 حروف دول، فاحنا هنقولهم دلوقتي مع بعض عشان نبقى احنا عارفينهم. اول حرف فيهم كشا. كشا اللي هو كده، نرسم كده. ده عبارة عن نص ك او صوت حرف الكاف. الشرطة دي معناها السكون زي عندنا السكون. النص التاني الشا السنسكريتية. الاتنين مع بعض اندمجوا فكونوا الحرف ده كشا. كشا. تاني حرف ترا. ترا عبارة بترسم كده الأول ترا. ترا ده عبارة عن نص تا زائد را يبقى ترا. هنكتبه تاني هنا. طيب الحرف اللي بعد كده شرا. شرا ده عبارة عن بيتكتب ازاي؟ نعمل كده ده نص شا زائد را بشرة. اوكي اهو. اخر حرف جيا. جيا. اوكي ممكن تكتبوا زي ما انا كتبته كده او ممكن تعملوا كده وتكتبوا كده، يعني مش مشكلة. اكتبوا بأي طريقة، المهم ان انت تكتبه صح. اكتب بقى بالطريقة اللي تناسبك. طيب جيا ده بيتكون من ايه؟ احنا عملناه تحت خالص. طيب هعمله من هنا. جيا ده بيتكون من نص جا اهو زائد يا.
جيا. وبالانجليزي كده اخره نون غنة بالمناسبة. جيا. كده احنا خلصنا الحروف الساكنة كلها باضافتها. احمدك يا رب. بس ما لاحظتوش حاجة غريبة؟ انا لاحظت. ده في اماكن في بقي انا ما كنتش عارف انها موجودة اصلا وهم بينطقوا منها حروف. بصي، هو انت طول ما لسانك واخد وضعه الطبيعي في بقك وانت بتنطقي، اعرفي ان انت بتنطقي غلط. دي قاعده عامه كده، خديها لما تنطقي اي لغه غير لغتك الام. بس انا ما كنتش اقصد كده، انا اقصد اننا خدنا كل الحروف لكن ما اتكلمناش عن الزين، عن الف او حتى الخاء، بالرغم ان احنا بنسمعها كتير قوي في كلامهم وهم بينطقوها كتير جدا، وده بسبب ان الحروف دي دخلت على اللغه من لغات تانية. فهم كتبوها ازاي بقى؟ لا ما تخافوش، مش هنكتب حروف زيادة. هم أخدوا حروف عادية من اللغة بتاعتهم، حطوا تحتها نقطة، بقت الحروف الجديدة دي. يلا بينا نشوف ازاي. يعني مثلا نيجي للحرف الأولاني ك، لو حطينا نقطة تحته بقى ك. أما عن حرف ك، لو حطينا تحته نقطة بقى خ. جا، لو حطينا تحته نقطة بقى غ. حرف الجا لو حطينا تحته نقطة بقى ز. أما عن حرف ب، لو حطينا تحته نقطة بقى ف. كده في حرفين كمان اللي هو د وض. لو حطينا تحت د نقطة هتتنطق ر، لكن بالانجليزي بيكتبوها د. اما حرف د لو حطينا تحت النقطة بقى ر، وحط تحت النقطة برضو عادي. اما بقى بالنسبة للتلخيص، زي ما قلنا قبل كده الحروف الهندية منظمة جدا، كل مجموعة حروف بتتنطق من نفس المكان بتكون ورا بعض، وكمان معظم الحروف بتكون عبارة عن حرف عادي وبعده نفس الحرف لكن فيه هوا زيادة. أول 5 حروف بتتنطق من نفس المكان ودول سهلين جدا في النطق، هما ك ك ج ك ن. أما عن تاني مجموعة من الحروف ودول برضو سهلين في النطق، هما تش تش ج تش يا. أما المجموعة الثالثة من الحروف ودي محتاجة شوية تركيز وتدريب، فهي ت ت د ت ن. الحرف الأخير ده ليه نطقين على حسب المكان اللي عايش فيه الشخص اللي بينطقه، فممكن ننطقه ن عادي جدا وممكن ننطقه على انه ر. انت ليك مطلق الحرية تنطق الحرف بالطريقة اللي انت عايزها، لكن لازم تبقى عارف النطقين. اما المجموعة الرابعة وهي برضو بتتكون من 5 حروف وهي سهلة جدا في النطق، وهي ت ت د د ن. المجموعة ال5 من الحروف محتاجين نركز فيها على أول حرفين تحديدا لأنه نطقهم مختلف عننا في العربي، وهما با با. باقي ال3 حروف بتوعها نطقهم زينا عادي جدا، ب با ما. باقي الحروف وطريقتها عادية في النطق جدا، ودي تعتبر أسهل مجموعة في الحروف، هي ي ر ل ف ش ش س ه. نيجي لمجموعة الإضافات اللي هي عبارة عن 4 حروف، كل حرف منهم عبارة عن حرفين مدمجين مع بعض، كش ترا شرا ي. ناخد بالنا من حاجة، ان حرف كشا وشرا من ضمن الحروف اللي ما بيتحطش فوقها خط. اخر حاجة بالنسبة للحروف الساكنة هي ان في مجموعة من الحروف لو حطينا تحتها نقطة نطقها بيتغير. تعالوا نشوف نطقها الجديد مع بعض. ق خ غ ز
ف ر ره. كده احنا خلصنا خالص، واعتقد ان دي كانت وجبة دسمة شوية، لكن مثلا كل يوم ممكن نحفظ منهم 5 حروف، واليوم اللي بعده نحفظ 5 حروف جداد ونرجع على القديم، واللي بعده نحفظ جديد ونرجع على القديم، وهكذا لغاية ما نحفظهم كويس جدا. اهم حاجة ان احنا نحفظ الحروف كويس جدا جدا، لان ده هيوفر مجهود كبير علينا بعد كده. وطبعا لو عندكم اي استفسار ممكن تكتبوا في كومنتات، تبعتوا في رسائل على الفيسبوك او زي ما تحبوا. هبعتلك 23 سؤال استقبليهم بسعادة واطمئنان. المهم دلوقتي يجي معاك جملتي المفضلة. عشان ليه اتنا كافي هي ابسيك ترهي هسترهي بالمرنجة. طالما وصلت الفيديو ده فانت معناها لان النهارده هنتكلم عن الحروف المتحركة، لاننا النهارده هنتكلم عن الحروف الساكنة. انت فاهم قصدي بقى؟ اكيد اقصد ان انا علشان كده بقول انه ما تحاولش تاكل، لو ما تاخدش معلومات كتير قوي مره واحده تتقسم. هو ما تحاولش تاكل فيل اصلا، بس يعني الحروف الهندية لذيذة جدا، بس ما تحاولوش تاكلوا الفيل كله مرة واحدة. هو الحروف الهندية لذيذة جدا، لكن ما تحاولش تاكلوا الفيل مره واحده. صح، برافو عليكي. تعالي قولي مكاني. اوكي. اما الحرف اللي بعده اما الحرف الخامس فبقى بتطلع لا هي ر ولا هي نون. را دي طلعت لام. يا ريت ننطقهم بقى، يا ريت. انا لسه عارف ايه الصعب في الجمله. معرفش ايه اللي بيحصل، بنطقهم غلط. يا ريت نحفظهم بقى يا جماعه عشان ننطقهم غلط كلنا بعد كده. لا الاول حرف با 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 با. حرف با. محتاجين نمسح دول يا جماعه، فكروني امسح بدول يا جماعه. كده احنا خلصنا الحروف المتحركه الساكنه. احنا بنضحك ليه طيب؟ بجد انا كنت مبسوطه جدا النهارده، يعني قبل ما اشرح الحروف كنت حاسه ان انا بحب اللغه الهنديه. بعد ما شرحتها كده وقعدت اتكلم فيها حسيت انه ايه ده، لا بحبها، دي مش كفايه، انا بحبها جدا. بعد المجهود الكبير ده فانتوا المفروض تقولوا لي تقييم للفيديو بقى، وتقولوا لي رايكم، يعني اذا كان الفيديو عجبكم، الفيديو حلو، الفيديو حلو جدا، الفيديو ممتاز، يعني براحتكم، يعني انتوا عندكم مطلق الحريه تقولوا رايكم طبعا.